من المستشفى. كاساس يستدعي لاعب من المستشفى، وهذا اللاعب منو؟ هذا اللاعب هو زيد تحسين، لاعب الجوية العراقي. نادي القوة الجوية العراقي دز زيد تحسين لاحدى مستشفيات قطر ليطمئن على سلامه اللاعب، لانه اللاعب مصاب. زيد تحسين ما قال باطل، قبل وين؟ لمعسكر منتخبنا الوطني. ثاني يوم من نشرت تدريبات منتخبنا الوطني، ادارة نادي الجوية شافوا زيد تحسين جاي يتدرب ويا المنتخب الوطني، ودوا له ايميل، قالوا له احنا دزيناك للمستشفى، ايش عندك بمعسكر منتخبنا الوطني؟ تعال باسرع وقت، واذا ما تجي راح نحدد لك عقوبه، راح نفسخ العقد وياك ونعاقبك. زيد تحسين سمع منا طلع منا. اي ادري، انا بس اريد افتهم هي شنو السالفة. هو زيد تحسين مچلب بالمنتخب؟ زيد تحسين لزقه مال المنتخب لو كاساس لزقه مال اللاعبين العطلات؟ وانتم اعزائي المشاهدين سووا share واشتركوا بقناتي وضعوا ال like والتعليق، لانه يهمني اراءكم. والسلام.